ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء، الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وهو على كل شيء وكيل، له مقاليد السماوات والأرض، وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء، وينجي الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. سبحان الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين، بل الله فاعبد
وما قدر الله حق قدره وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه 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 وتعالى عما ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون
بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت إذا السماء الذي خلقك فسواك فعدلك سبحان الله في أي صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين سبحان الله يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سبحان الله. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. ما شاء الله.